انا بالنسبه للمنطقه كلها حاله شاذه، ما فيش حد عمل ده، صعب او نادر قوي انك تلقي، ممكن بل يكون مستحيل انك تلقي حاله زيي على مستوى مصر تقريبا، ان انا بعزف ساكس راجل موسيقي واعمل الوضع ده. فالناس هنا يعني بتتعاطف معايا، يعني حاسين انا، يعني فاهم ده مش وضعي. فمن المنطلق ده بقى بتراضى يعني برضه اللي بيديني حاجه كده تمشي الدنيا معايا. لا مش عايز حاجه خالص، ممكن اكتر من انا امسك اله، لان انا اصلا لو جبت، يعني لو جاني اله جديده انا عارف هعمل ايه.